عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في اداه ثقه. خوتي وخواتاتي مرحبا بكم معنا. واش راح نقول لكم؟ ازول في الاول كالعادة اداه ثقة عودتكم غير بجديد، حاجة في ال géante، حاجة في الكبيرة تاع الكبير تاع الكبير. اليوم la chambre رازان، la chambre رازان هذه مخدومة باتقان، حاب يقول سلعه ذو جوده عالية. ال chambre هذه خدمناها لكم plus كيما يقول لك séparée، حاب يقول ال chambre هذه كي تحب تسيباريها، هذا ال côté هذايا يقدر يتسيبارا على اخوه، وال côté هذا يقدر يتسيبارا على اخوه. واش راح نقول لكم؟ هذايا خدموها فيها 3 mètres la chambre هذه tout، حاب يقول الكل في الكل، حاب يقول ال côté هذا مع ال côté droite وال gauche كامل يجوا كيف كيف. تحب تسيباريها تولي لك غير la chambre الصغيرة هذه تولي لك فيها 1 متر 90. حاب يقول اللي عنده الضيق يقدر يدي هذو يديرهم في جهة comme placard، وهذا يديها ال chambre هذه خدمناها لكم. حاب يقول deux en un، حاب يقول تخدمها بلاكار ولا même temps chambre coucher. ال chambre هذه فننا فيها، ها la finition تاعها ما شاء الله، فيها ثلاث دفات والدفه الرابعة هاي ليك خدمناها هنايا bien décorée، la finition زبيغه حاجة ما شاء الله. نزيد نولي لكم la garde-robe تاعها كبيرة ما شاء الله واسعة، فيها هنايا dressing وين تعلق المراة القش ديالها، عندك étagère لهنايا toujours في la garde-robe تاعها. زادو داروا لها من الجهة هذه الطاجيرات، تقدر تسد في القش على trois كيما يقول لك trois positions. كيما قلنا لكم درنا لها هنايا على اليسار un autre كيما يقول لك porte، la porte هذه فيها trois ثاني ثلاثة هنايا دفات طاجيرات تاعها والطاجيره الرابعة. نولي لهنايا خدمنا لكم هنايا جوج قجارات شابين بالرايه بدريجه هنايا glissante، جر واحد وقجر اثنين. نعاود نولي le lit تاعها، le lit تاعها خدمناه un autre couleur، couleur différente بزاف، le bleu vert اللي راه محبوب ولا très demandé في السوق وغايب غايب في السوق بزاف. هذا ال bleu vert خدمناه على style تاج، le lit تاعها 160 على 190، خدمناه بالتاج bien fini. ها la finition تاعو ما شاء الله، ها la finition bien décorée والسومه معقولة. نولي السومه والجودة، les clients تاعنا يحوسوا تاعنا غير على الجودة. خدمنا l'avant تاعو capitonné ثاني le même كي ديكور مع la façade تاعو le grand dossier، toujours نديرو هنايا بالتزواق la pierre. نولي les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها très très différent، حاب يقول الديكور تاعو ما شاء الله. هاوليك هنايا درنا له هنايا glissante toujours على ال client باش ما يتعذبش. la finition ما شاء الله كيما راح تشوفها في la coiffeuse في ال garde-robe راح تشوفها في ال table de nuit. والمفاجاه الكبيرة هذا الثقة toujours عودتكم، درنا لكم هذه commode cadeau تاع la maison le même style، la commode هذه le même style، la commode تاعها ما شاء الله. la chambre هذه رازان راهي متقونه بجوده عالية جدا. نزيد نولي لهنايا la coiffeuse تاعها اللي حبوها نسا بزاف، خدمناها ب l'incision هنايا bien décorée، toujours التاج تاعها كيما grand dossier وكيما la chambre، كيما تشوف la garde-robe راح تشوف grand dossier تاعها. هاي ديك واسمو la coiffeuse تاعها هنايا عندك table maquillage تاع العروسة وين تخبي صوالحها تاع ال maquillage، style bureau la finition تاعو style bureau، هاي la finition تاعو toujours. عندك انا وين تحط دوزانك ما شاء الله حاجة bien finie. la finition surtout انا نثبت على la finition والجودة، حاب يقول الجودة تاع اللوح والجودة تاع العمل، حاب يقول ال décor و la finition. هذا الثقة كيما عودتكم toujours هي تحوس على اتصالاتكم، تحوس على les abonnés تاعها. نوريكم كيما هضرنا مع الاول، حاب يقول هنايا هذا ال côté هذا يقدر يديبلاصا من بلاصتو، côté هذا يقدر يديبلاصا كامل من بلاصتو. هاي ليك déplacement تقدر تنحيه ترجعو مع خوه تلصقو مع خوه يولي بلاكار فيها une autre chambre وتولي لك la chambre. هاي ليك تبدا منا la chambre تبدا من هنايا. هذا الثقة toujours. خمم على كي يقول لك انا نحب حاجة style، بصح ما عندكمش نتوما في les mesures. متر و90 تولي لك غير la chambre هذه style importation، هي من صنع كما يقول لك صنع محلي، حاب يقول الصنع تاعنا هنا في الجزائر. واش راح نقول لكم، هذا الثقة toujours ت proposer عليكم le pack تاعنا. le pack تاعنا راهو معروف، matelas D 30 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء الصيف، orthopédique، فيها sommier coffré، فيها بوف تاع عروسه تاع الريش bien sûr، فيها porte-manteau، وفيها زوج مخايد ومسند. هذا le pack خير ما تروح تشريه، toujours كيما نقول لكم ونعاود لكم، ب 5 ملايين ونص، حنا تشريه عندنا ب 3 ملايين. حنا كيما يقولوا هذا الثقة راهي توريكم غير جديد، راه toujours كاين جديد. هاي ديك العلو، حنا نولي العلو تاعها راه فيه 2 متر 60، حاب يقول عالية. la chambre هذه راهي عالية وما شاء الله. كي ت séparer هذه وت séparer côté droite و côté gauche، ال chambre تاعك تولي صغيره. حاب يقول هادو تستفاد فيهم، فيها une autre chambre d'enfant ولا. هذا الثقة كيما عاودتكم غير جديد، اتصلوا بينا، حوسوا علينا، عيطوا لنا ومرحبا بكم. السعر تاع la chambre هذه، السعر تاع la chambre هذه راهي ب 16 مليون و800 مع النقل والتركيب. 16 مليون و800، marquer عندك، 16 مليون و800 مع النقل والتركيب. le pack تاعها ب 3 مليون، en tout يولي 19 مليون و800 واصله وراكبه. تحب تشريها وحدها y a pas de problème، تحب دير le pack وحده y a pas de problème. هذا الثقة رانا هنا باش نخدموكم، اتصلوا بينا، كثروا علينا. اتصل اللي حاب يتصل دوك، 24 ساعة 24 ساعة نستقبلوا المكالمة تاعكم، واللي ما رفدناش عليهم الله غالب، عندنا بزاف la charge في les appels. اتصلوا علينا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. واش راح نقول لكم، كالعادة ناس غردايه مرحبا بكم، ناس ورقله مرحبا بكم، اللي كانوا زارونا اليوم مرحبا بهم. وش راح نقول لكم، اخر الكلام، سلام.